ده اليوم الثامن في التحدي والروتين ماشي عادي. بس لاحظت حاجة، وهي ان اصعب جزء مش التمرينات ولا المية. اصعب جزء هو اني اوقف دماغي عن التفكير في كل حاجة غير اللي انا بعمله دلوقتي. وقررت اتكلم عن الاوفر ثينكينج النهاردة وايه اللي بيفرق معايا فعلا، وده هيكون التوب بتاع النهاردة عامة. تعالوا الاول اقول لكم الفرق بين التفكير الصحي والاوفر ثينكينج، لان في فرق بين الاتنين. التفكير الصحي المفروض انه بيوصلك لحاجة، لكن اوفر ثينكينج احنا بندور في نفس المكان، بندور في نفس الدائرة من غير ما نتحرك ومش بنخرج منها، وفي الغالب بتبقى افكار سلبية. لما بلاقي نفسي بفكر في موقف اتعمل من زمان، او بقلق من حاجة مش هتحصل دلوقتي اصلا، لسه في المستقبل، ده اسمه الاوفر ثينكينج، او دي الدوامة، مش ده التفكير الصحي. والفرق مهم عشان نعرف نتعامل معاه بشكل مختلف. طيب انا بوقف الموضوع ده ازاي؟ على الاقل مؤقتا يعني، لان الواحد مع ضغط المذاكرة والشغل او ايا كان الحاجة اللي احنا مشغولين فيها، ف اوفر ثينكينج بيبقى حاجة عبء علينا. بعمل حاجة بسيطة قوي لما بحس ان دماغي تبدأ تلف وتدور، بسألها سؤال واحد بس: في ايه في ايدي اعمله دلوقتي ممكن يحل اللي انا بفكر فيه ده؟ لو في اجابة وفي حاجة المفروض ان انا هعملها، يبقى ده تفكير صحي، بس عندي بس كسل ان انا اقوم اعمل الحاجة دي اللي تخليني اوقف تفكير. لو الاجابة مفيش حاجة اقدر اعملها، فبوقف التفكير في الموضوع، لان هو اصلا مش في ايدي. It's totally out of my control. مش هقول ان ده سهل، بس التكرار بيخليه سهل، ومع الوقت هبدأ افهم الرول دي. ودي رول بقى عامة، ان اي حاجة خارج سيطرتي وقدرتي انا مش هشغل بالي بيها، ومش بعمل حاجة غير اني اسيبها على ربنا وادعي واتوكل على ربنا واخد بالاسباب وبس كده. طيب هل ده ليه علاقة بالروتين اللي انا بادئه دلوقتي؟ هو نوعا ما لان تقريبا الاوفر ثينكينج بيبقى جاي من الفراغ والفضا، وان احنا بنبقاش حاطين اولويات في يومنا، وبنصحى كده سايبين اليوم ماشي عادي. لكن لما اكون حاطه تاسكس، انا عارفه ان انا المفروض هصحى لازم اعملها، وعارفه ان انا يومي هيبقى مشغول ومش هبقى فاضيه، فانا اصلا مش هلاقي وقت افكر فيه في اي افكار سلبيه. وزي ما قلت طبعا في فرق بين الاوفر ثينكينج والتفكير الصحي. التفكير الصحي اللي في الغالب بيبقى معظمه كسل يعني. فبس دي فكرة الروتين. دي حاجة كمان اكتشفتها ساعدتني اجيت يعني انتو الروتين اكتر. بس كده، ده كان اليوم الثامن. اتمنى تكونوا استفدتوا من التوك بتاعت النهاردة، وقولولي في الكومنتس برضو حابين اتكلم عن ايه مشاكل مثلا بتواجهوها في حياتكم، اتكلم عنها والاقي لها حلول. وبس اشوفكم اليوم التاسع. سلام.